حضرتك كنت حرم الفنان الكبير غسان مطر الله يرحمه، الله يرحمه، واتجوزتيه بثلاث بنات منهم واحده صغيره وانت كنت بتشتغلي. التلاتة كانوا صغيرين. الثلاثه كانوا صغيرين بس في واحده سنتين. كانت واحدة سنتين. وانت كنت بتشتغلي. القرار بقى ان انا ابقى ام وما اخلفش واربي له الثلاث بنات واسيب شغلي، دي شخصيه منتهى الايثار ومنتهى الرحمه ومنتهى الانسانيه. بنحييكي والله. احكي لنا بقى. والله بيني وبينك انا اول ما غسان جم قالوا لي غسان عايز يجوزك، وانا قبليها كانت ابويا انا متوفي والناس جايه تعزي وشايلين جرايد ومجلات وكذا، فبقول لهم في ايه؟ بيقولوا لي غسان مطر عيلته كلها يعني توفت في لبنان، اتقتلت كلها. قالوا لي كلها، ما قالوليش. انا برغم حزني على ابويا قوي قلت لهم انا لو ما كانش عزا ابويا انا كنت رحت وقفت مع الراجل ده. انا ما اعرفوش، انا كنت قبل كده عايشه في انجلترا فما عنديش فكره يعني عمركم ما اتقابلتوا؟ عمرنا ما اتقابلنا. حتى كلمه يعني غسان مطر انا ما اعرفش هو مين بالظبط، مين بيشتغل ايه. انت واخده بالك؟ انا عارفه انه فنان بس ما اعرفش مين هو. كنت بتلخبط بينه وبين سعيد عبد الغني. لاني فتره انتي في لندن ما كنتش متابعه الفن خالص. طب حلو. معنى كده ان انت لما تاخدي قرار انك انت تتزوجي غسان بالثلاث بنات، ده قرار صعب. ما هو خلي بالك انا ما كنتش واخده القرار، انا قلت بس هوقف معاه يعني اواسيه. وحبيتوا بعض؟ لا، ما انا ما وقفتش، ما انا كان عايزه ابويا. اتجوزتوا ازاي اصلا؟ ما هو ده انا قلته قبليها ب6 اشهر. اوكي. بعد 6 اشهر في مجال شغلي لقيت واحد الانتيم بتاع غسان صديقه قوي، هو كان مدير دار الصياد والشبكه، سليم ابو الخير. اوكي. الله يرحمه برضو. جاء قال لي غسان مطر عايز يجوزك. كان شافك فين ولا سمع عنك؟ في شغلي. شافك في الشغل؟ في شغلي. وبعدين لقيته، فانا رحت قايله له ده مش ده اللي عيلته ماتت كلها؟ قال لي لا، في 3 بنات. قلت له طب انت جاي لي انا ليه؟ انا كنت وقتها عندي 26 27 سنه وعايزه اخلف وعايزه ابقى ام. وقلت له انت جاي لي انا ليه؟ يعني جاي فقال لي يعني المهم قعد يتكلم معايا، وبعدين جه غسان بنفسه بقى على الشيراتون على الاوتيل يعني اللي انا بشتغل فيه. ف من اول 5 دقايق قلت له هات لي البنات. يعني ما اتكلمتش معاه اساسا. حبيتيه يعني ولا تعاطفتي مع الموقف والبنات؟ اولا في جزء التعاطف. اصل لما تسمعي ان واحد عيلته كلها ماتت. طب شفتي البنات؟ شفت البنات من اول يوم قالوا لي يا ماما، من اول يوم خلاص اثروكي. هل قرارك في عدم الانجاب كان قرار عشان خاطر البنات ولا انت لا تستطيعي الانجاب؟ البنات. عشان خايفه من اني انا يعني يكون عندي انا اولادك انت وافضل حد عن حد. انا قلت 3، واحده سنتين، واحده 6، وواحده 11. طب قولي لي انا اجيب ازاي؟ يعني مش هبقى رايقه لهم قوي لو انا عندي بيبي. فانت خفتي على ال3 بنات عشان خاطر كده حيتي بانك تبقي ام. وسبت شغلي عشان صاحب بالين كداب وصاحب 3 منافق. ما ينفعش. لو انا هفضل في شغلي، انا شغلي زيكم كده 24 ساعه مش فاضيه، او يعني اليوم كله ببقى يا سيمينار يا اجتماع يا وات ايفر يعني. فبالنسبه لي دول 3. وكبرتي 3 بنات ومسؤوليه هسيبهم لمين؟ مش هسيبهم لمين؟ وفاء هانم انت عايزه وباباهم انت لازم تاخدي لقب المثاليه بجد. نعم. يعني انت ست طبعا عندك طبعا من الايثار ان انت كان ممكن تخلفي. استاذ راويه طبعا عظيمه لكن هي ما كانتش بتخلف، انت كان ممكن تخلفي بالظبط. فانت وخدتي موقف وسبت شغلك وربيتي 3 بنات. لا يعني انت بجد نموذج ولا اروع منك. لا الحمد لله الحمد لله. بيني وبينك دي رزقه من الله. هي رزقه. انا وجدت انه الله سبحانه اختارنا انا ليه؟ طب ما هو عشان يديكي النعمه دي يعني سبحان الله عشان يديني ثواب. ورجعنا للرضا.